بسم الله يا مسهل يا رب. لقيت أول اليوم حوالي 10 قطع أو أكثر، يمكن كان في 2 أو 3 كبار. لقيت قطع في الضي اسكندر، قعدنا حوالي 10 أيام نلاقي منها، وبعديها البحر عليه فالرمل غطى على المنطقة اللي بندور فيها. اكتشاف صيد السمك المذهل هذا أصبح يعرف بكنز غزة، إذ احتوى على المئات من العملات المعدنية الأثرية. لما أنا أخذتها ومسكتها بإيدي صعقت وبهرت. إذا كبرنا الصورة بنشوف إنه واضح إنه الإسكندر المقدوني. ولكن تلك العملات سرعان ما اختفت بعد أن باعها الصيادون لتجار محليين، وفقدت غزة كنزاً فريداً. This is an extremely significant find, undoubtedly the largest of its kind containing decadrums of Alexander the Great. بدأت الديكادراخامات النادرة من زمن الإسكندر الكبير بالظهور في مزادات حول العالم، وبالكاد هناك معلومات عن مصدرها. This one no origin, this one no origin. They are just auctioned without any origin. تحرينا ما حدث لكنز غزة ومدى صعوبة تعقب تاريخ ملكية بعض من أندر العملات المعدنية الأثرية في العالم. أبو أحمد صياد سمك بالكاد يكسب قوت يومه ليعيل أسرته. سبب الحصار، سبب الاحتلال، المساحة اللي بنصيد فيها احنا مساحة صغيرة بالنسبة لعدد الصيادين. تضرب إسرائيل ومصر حصاراً شديداً على غزة أرضاً وبحراً وجواً، تقولان إنه لدواعٍ أمنية. صاحبي بيسألني بقول لي كيف الصيد يا أبو أحمد؟ بقول له والله ما في صيد يعني خفيفة. بقول لي طب ليش بتنزلش أنت يعني؟ انزل دور على آثار. بقول له في آثار؟ بقول لي في يعني بلاقوا. والله ونزلت معاه وبالفعل والحمد لله الله رزقني يعني. في ربيع عام 2017 عثر صيادو سمك على عشرات من أندر العملات المعدنية الأثرية في العالم. لم تكن لديهم أي فكرة عن ماهيتها أو قيمتها الحقيقية. رحت بعت ب 50 شيكل، يعني عملت فيه حوالي 500 شيكل، يعني على 200 على 150 دولار. جبت مول لاولادي ولاسرتي، كيفت ايش بدي اقول لك. تعرف العملات التي عثر عليها صيادو السمك بديكادراخامات الإسكندر الكبير، وهي مصنوعة من الفضة، وجرى سكها قبل أكثر من 2000 عام في بابل فيما يسمى اليوم العراق. قبل هذا الاكتشاف في غزة تم العثور على حفنة صغيرة فقط من هذه العملات، إذ سجلت 12 قطعة فقط رسمياً. تم توثيقها جميعاً وتسجيل قيمتها التاريخية. قيل لنا إنه عثر على العشرات منها في كنز غزة، لكنها الآن اختفت. بعد بضعة أشهر فقط عرضت هذه القطعة للبيع في دار للمزاد في لندن يدعى روما نومزماتيكس، وبيعت ب100,000 جنيه استرليني. تلتها هذه ثم هذه ثم هذه وهذه. منذ ربيع عام 2017 عرضت 8 دور مزاد عالمية 19 قطعة منها. لم ترد أي معلومات موثقة عن مصدرها في القوائم التعريفية لأي من هذه المزادات.
عثر صيادو السمك على العملات النقدية قبالة ساحل منطقة تسمى بلاخية، وهي تظهر اليوم كشريط ساحلي لا يثير الاهتمام، ولكنها في زمن الإسكندر الكبير كانت أهم ميناء تجاري في جنوب شرقي البحر الأبيض المتوسط، وعرفت باسم أنفيدون. شوف هذا جزئية من اليوناني، هذه قطعة من صحن يوناني، فخار جميل جدا هذا. فضل العطل عالم آثار في غزة، وقبل الحصار كان عضواً في فريق دولي أجرى حفريات في موقع لاخية. في ربيع عام 2017 جاء صيادو سمك إلى فضل حاملين معهم أكياساً من العملات النقدية، وسألوه إن كان يعرف ما هي. لما أنا أخذتها ومسكتها بإيدي صعقت وبهرت. احتوت الأكياس على مئات العملات، كان بعضها لا يزال مغطى بالكثير من ملح ورمل البحر. كان من بينها دكدرخمات الإسكندر الثمينة للغاية. مسكتها بالشكل أول مرة بتاريخ حياتي بشوف الحجم هذا. اللي 23 سنة بشتغل بالتنقيب الأثري، دخلت متحف اللوفر، دخلت متاحف، ما توقعت إني أمسك قطعة بهذا الشكل. كان فضل أول من تعرف على هذه القطع على أنها دكدرخمات الإسكندر الكبير، وعمرها 2300 عام، وهي بإيدين ناس ما بيعرفوا إيش هي وكيف هي ولا إيش هي وجدت وإيش هي بتمثل في بلادهم. هذا الإشي المؤلم، يعني إشي اللي ألمني كتير. وفور إدراكه لقيمتها علم فضل بأنه سيكون من المستحيل الحيلولة دون بيعها. هاي الحجم أكبر إشي طلع، هذا الحجم يعني نادر إنه يطلع. فأنا لما أنا وثقتها وصورتها إني أرفقها لناس مختصة عندها دراسات أكثر مني. Fadel photographed this coin, which is obviously a decadrachme. You can see it because there is a scale, and you can see that the coin is more than 3 centimeters wide. توماس بوزو خبير في العملات المعدنية أو علم المسكوكات، وهو واحد ممن أرسل فضل صوره إليهم. تتبع بوزو كافة دكدرخمات الإسكندر التي عرضت للبيع في أنحاء العالم. This one no origin mentioned, this one no origin, this one no origin, this one no origin. They are just auctioned without any origin. This one from the inventory of a North American dealer. How interesting. What is the interest for a numismatist of such an origin? لا تكشف الأدلة التعريفية لدور المزادات الكثير من المعلومات. لم يتمكن البروفيسور بوزو من مطابقة أي من القطع التي بيعت في المزادات مع الصور التي التقطها فضل. The alleged origins, private Canadian, private North American, private European collection are meaningless to me. How can you verify such an origin? This is not an origin. They could as well print from a private Martian collection. ليس مخالفاً للقانون أو غير مألوف بيع عملات معدنية دون تاريخ ملكية موثق، لكنه ليس من المعتاد أبداً بيع عملات معدنية شديدة الندرة دون الإشارة إلى تاريخ ملكيتها. معلش الكهرباء قاطعة والاسانسير وقف. طالعين اي طابق احنا؟ طلع الطابق السابع بس ما فيش كهرباء. تعمل هيام البيطار لدى وزارة السياحة والآثار في غزة. سألناها عما تعرفه عن كنز غزة.
الوزارة لم تعرف بوجود كشف أثري لكنز من النقود في منطقة ميناء الأنسدون للأسف. عرفت بشكل شخصي أنا من خلال تواصلي مع خبراء للآثار في فرنسا. قانونياً كان يجب أن يسلم اكتشاف الصيادين الكبير هذا إلى الوزارة باعتباره جزءاً لا يقدر بثمن من تراث غزة. إلا أن صيادي السمك باعوا عملاتهم المعدنية للتجار بشكل غير قانوني. العقلية لدى بعض الناس أن من يجد قطعة أثرية يريد بيعها والتكسب من ورائها. هو لا يهمه تسليمها لوزارة معنية بحفاظ الحفاظ على هذا الكنز. هي هذه فرصتنا كانت الواحد انه يقبل له شوي، ربنا ما رادش يعني. بعد الهواية اللي اكلناها من قصة الاسكندر احنا صحصحنا. هذا لقى الحبة الكبيرة. ايوه راحت عليه 200 شيكل. هذه اللي لقيتها انت؟ هذه الحبة يمكن فوق ال 40 جرام، هذه بعناها ب 200 شيكل راحت. يقول صياد السمك إنه لم يكن أمامهم خيار آخر سوى بيع ما عثروا عليه. احنا ليش حرامية؟ احنا الحمد لله عملنا شريف. بقولوا هذول اثار البلد وتاريخ البلد. اثار البلد لما تكون فلسطينيه، بس هذه اثار رومانيه ويونانيه. لا يا ابو محمد مش هيك القصه. طب ما احنا الشعب الغلبان، احنا اللي بدنا نعيش، احنا بدنا ناكل نصرف على اولادنا فيها. احنا لو في لنا متحف ولا في لنا حاجه بيحطوها فينا، بصير اللي بيلاقي له شغله بيروح بوديه على المتحف. بنعتز في اثار بلدنا. حاول صياد السمك معرفة ما حدث لعملاتهم المعدنية بعدما باعوها للتجار المحليين. يعني في كانوا بدهم يهربوها عن طريق معبر ايرز ومسكوهم اليهود، يعني اليهود كذا حبه لقطوا على المعبر. مصادرة السلطات الإسرائيلية في معبر إيرتس للعملات المعدنية جذبت انتباه البروفيسور بوزو. I made a comparison of the two coins. This is the picture taken by Fadel in March 17, and this is the picture published on the Israeli news sites in July 17. And you can see it's obviously the very same coin. All the details are identical. أخيراً وجد ما يربط صور فضل بهذه القطعة التي صودرت على الحدود، ويشك بأن قطعاً أخرى تم تهريبها وبيعها في الخارج. أبلغت السلطات الإسرائيلية BBC أنها لا تستطيع التعليق على القطع النقدية التي صودرت، لأن التحريات في هذا الشأن لا تزال جارية. Because of all the evidence we have for Gaza, it's very easy to think that most of the new unrecorded decadrachms surfacing on the market originate from this Gaza hoard. ولكن يمكن أن تكون أتت من أي مكان، ودون توفر تاريخ ملكية علني موثق ومفصل لا سبيل لمعرفة مصدر العملات المعدنية التي عرضت في المزاد. This is also a particular beautiful specimen. You can see the whole head, which is not always the case on these coins. الدكتورة أوتا ووتنباغ خبيرة في العملات المعدنية الأثرية، ووثقت كل قطعة من دكدرخمات الإسكندر المصرح عنها رسمياً. When we see so many new specimens coming within a relatively short period, so a year or two on the market, when previously you just had occasionally a single coin, we suspect a hoard. لم يسبق لها أبداً رؤية أي من القطع التي بيعت مؤخراً. When we then look at these specimens that we have here, they also show an extremely similar pattern of corrosion. I found that this whole group looked consistent with a group that was probably found in a similar context.
بحسب الدكتورة ووتنبرغ يبدو أن عملات المزاد المعدنية جميعاً عثر عليها في البحر، لكنها غير متأكدة إن كانت جميعها اكتشفت في ذات الوقت أو نفس المكان. منذ عام 1973 لم يسجل العثور على كنز جديد من ذكر ضخامات الإسكندر في أي مكان آخر. لدى كل من الولايات المتحدة والمملكة المتحدة والدول الأوروبية قوانين صارمة تجرم بيع الآثار النادرة المعروف أو المشكوك بأنه عثر عليها حديثاً وغير موثقة. يمكن طبعاً أن تكون العملات أتت من مجموعات غير موثقة سابقاً، لكنها موجودة قبل سن هذه القوانين، حيث من الممكن بيعها وشراؤها دون خرق القوانين السارية آنذاك. وربما تشجع جميع العملات الشرعية على بيع ما يملكونه جراء بيع عملة بمبلغ 100,000 جنيه استرليني، أو بعد خروج شائعات عن العثور على كنز جديد. هناك 3 قطع غير موثقة سابقاً من ذكر ضخامات الإسكندر معروضة للبيع في لندن. إنه مزاد على الإنترنت تستضيفه روما نومزماتكس. خبير الملكية الثقافية جيمس راتكليف مختص في تعقب الآثار المفقودة. This is the last moment at which someone could come in with a bid and increase the price. You can see it's already selling for 11,000 against an estimate of £7,500. أردنا معرفة نوع المعلومات التي على دار المزاد أن تكون قادرة على إطلاع المشتري عليها فيما يخص عملة معدنية نادرة. If I was looking at buying this, I think I would ask them specifically if they could tell me who the dealer was, where and when they acquired it, what information they were given about where it was from at the time. Ultimately, I would expect that information to be provided by the auction house at this point, because if nothing else, if they know that, I would have thought it ought to help with selling the coin. تقول دور المزاد إنه يمكنها فقط الكشف عن المعلومات التي لديها موافقة على نشرها. بيعت هذه العملات المعدنية الثلاث إلى مشترين مجهولين، إحداها مقابل 400 جنيه استرليني والأخرى مقابل 1200 جنيه استرليني، والقطعة التي في أفضل حالة بيعت ب11,000 جنيه استرليني. ماذا عن ذكر ضخامات الإسكندر 19 التي عرضت في المزادات منذ اكتشاف كنز غزة في ربيع عام 2017؟ طلبنا من روما و7 دور مزادات أخرى معلومات عن القطع المعدنية التي عرضتها للبيع. لم يستطع أي منهم تزويدنا باسم من أودعها لديهم، ولكن توصلت تحرياتنا إلى مصدر 6 قطع من بين 19 قطعة من ذكر ضخامات الإسكندر كانت عرضت للبيع منذ عام 2017 على حسابات فيسبوك وإنستغرام التي تعود إلى عائلة فلسطينية اشتهرت باقتناء وجمع العملات المعدنية. صور لعملات تتضمن ذكر ضخامات الإسكندر التي ظهرت مؤخراً في المزادات. 5 من ذكر ضخامات الإسكندر التي بيعت منذ ربيع عام 2017 عبر شركات كلاسيكال نومزماتكس جروب ونومزماتيك نومن ونوموس اي جي وهيريتج عرضت على وسائل التواصل الاجتماعي هنا ضمن مجموعة طارق هاني. قدمت العائلة لبي بي سي هذه الوثيقة التي توضح أن هذه العملات المعدنية ال5 وقطعة أخرى هي من مجموعتهم. تظهر الوثيقة أن الكنيسة الأرثوذكسية في غزة حافظت على هذه العملات المعدنية في خزانة مقفلة منذ عام 1967 قبل أن تدخل القوانين السارية حالياً التي تحكم عمليات بيع وشراء الآثار حيز التنفيذ مما يجيز المتاجرة بها. وماذا عن 13 الأخرى؟ ما هو مصدرها؟
إضافة إلى القطعة التي مصدرها ما يسمى بالمجموعة الكندية الخاصة، والتي بيعت بسعر 100,000 جنيه استرليني. ينتظر من دور المزادات أن تقوم بواجبها لتوثيق تاريخ ملكية العملة المعدنية، ولكن يمكنها أيضاً أن تعتمد على ما يصرح به مودعو العملات الموثوق بهم عن مصادر مقتنياتهم. هذا ريتشارد بيل، مدير عام شركة روما نوميزماتكس التي باعت منذ ربيع عام 2017 11 قطعة من دكد رخامات الإسكندر، بما في ذلك القطعة التي بيعت ب100,000 جنيه استرليني. رفض السيد بيل تصوير مقابلة معنا، وعند لقائنا به لم يطلعنا على أي معلومات لم ترد في دليل المزاد. لكن في الطابق العلوي كانت دار روما تعرض قطعة أخرى من دكد رخامات الإسكندر قبيل بدء المزاد. تظاهرنا بأننا مهتمون بشراء تلك القطعة من أجل الاطلاع عليها وتصويرها. They certainly are very chunky things, aren't they? A few of those in your pocket. هذه القطعة بيعت فيما بعد بمبلغ 46,000 جنيه استرليني. خلال زيارتنا هذه صار معلوماً لدينا أن مرسل هذه القطعة هو رجل كندي الجنسية. وحين حصلنا على دليل المزاد لدار روما لاحظنا اسماً سمعناه سابقاً: سالم أشديفات. في ناس بيبيعوهم اللي برا يعني ولا بيبيعوا كله في غزة؟ الضفة ده بقى الأردن، ومن الأردن نطلع على لندن. الأردن يعني بيشتريهم؟ أكيد. ايش اسمه يعني؟ والله ما أنا عارف اسمه. اللي في لندن. اللي في كندا. بالضبط. بس سليم اشتفاف. هاي اللي في النص الأردن هذا. قال لنا الصيادون إن السيد شديفات يتعامل مع رجل في الأردن يشتري منهم القطع المعدنية، لكننا لم نتمكن من ربطه بالكنز الموجود في غزة. فمن يكون سالم أشديفات؟ في عندنا شركة خاصة اللي هي أثينا نوميزماتكس، هذه في كندا، وبفضل الله وبحمده يعني هي الشركة رقم 1 على مستوى كندا كاملة بالنقود الكلاسيكية، أو احنا نسميها النوميزماتست اللي هي النقود القديمة. وبيت مزادات في لندن روما نوميزماتكس اللي جبت لكم كتالوج منه. رغم أن السيد شديفات لا تربطه علاقة رسمية بدار روما التي يديرها السيد ريتشارد بيل، إلا أن بيل كان سابقاً مديراً مشاركاً لشركة شديفات أثينا نوميزماتكس. على صفحته على فيسبوك عثرنا على هذا المنشور: بعد جهد دام ل6 أشهر وعمل دؤوب، تم بحمد الله إصدار مزاد شركائنا روما نوميزماتكس في لندن، والذي يحتوي الكثير من القطع بالغة الندرة من العهد الإغريقي. باعت دار روما هذه القطعة بمبلغ 40,000 جنيه استرليني في سبتمبر أيلول عام 2018. سألنا السيد شديفات إن كان له علاقة ببيع القطعة التي بيعت ب100,000 جنيه أو أي قطعة أخرى من دكد رخامات الإسكندر التي باعتها روما نوميزماتكس منذ سبتمبر أيلول عام 2017. قال إنه لم يكن له علاقة ببيع أي من دكد رخامات الإسكندر الأثرية. قال لنا: أمتلك 2 من ديكاد رخامات الإسكندر التي تم شراؤها من أحد الأشخاص مع فواتير الشراء وإثباتات تحويل مالي، والقطعتان لا علاقة لهما بغزة. ريتشارد بيل مدير شركة روما نوميزماتكس قال لBBC عربي: كنا على ثقة بأن المودع معروف لدينا وعلى درجة معروفة من المهنية والثقة، إضافة إلى أنه قدمت لنا معلومات تشير إلى دخول المقتنيات إلى المملكة المتحدة من مصدر موثوق. مضيفاً أن المودع أكد أن المقتنيات على حد علمه ليست من مصدر غير قانوني. سألنا سيد بيل عن زمن ومكان العثور أصلاً على العملات المعدنية، وأجاب إنه لا يعلم من أين أتت،
وأن هذا ليس أمراً غريباً في هذا المجال. لم يتمكن أي من الخبراء الذين استشرناهم من مطابقة صور العملات التي عثر عليها الصيادون مع ذكر رخامات الإسكندر التي عرضت للبيع في دور المزادات العالمية. نظراً للقوانين والإجراءات المعمول بها في سوق العملات، من الصعب تتبع تاريخ ملكية العملات المعدنية وما يمكن أن تكشفه عن العالم القديم. على الرغم من الدعوات لسن قوانين وإجراءات جديدة، لا يوجد ما يلزم دور المزادات والمودعين بالكشف عن تاريخ ملكية العملات المعدنية التي يعرضونها للبيع، بل يمكن أن تمنع قوانين حماية البيانات الكشف عن هذه العملات. كشف تحقيقنا فقط مصدر بعض العملات التي عرضت مؤخراً في المزادات، وقد لا نتمكن أبداً من تتبع ما آل إليه كنز غزة. نحن لما بنحكي عن غزة بلد الحضارات، يعني في مواقع أثرية كثيرة، بس اليوم اللي احنا بمرحلة أو بعصر أو بفترة زمنية صعبة كثير. يعني الحصار أنا بتأسف عليه إنه الاهتمامات في الآثار صفر. Coming from Gaza makes it all the more interesting because it can be seen in the context of Alexander the Great's soldiers and army and generals all returning through this region and where this hoard somehow gets buried. It would have been really rather wonderful to have a proper excavation as opposed to losing really all the historical context. تقدير للسرقة التي تحدث للآثار في غزة هو غير معروف للأسف. الحفاظ على الآثار يتطلب ميزانيات كبيرة، هذه الميزانيات غير موجودة حالياً. في صيف عام 2019 أغلقت وزارة السياحة والآثار في غزة بسبب نقص التمويل. أصبحت كلاسيكال نومزماتكس جروب في نوفمبر تشرين الثاني عام 2018 تحت ملكية جديدة، وأخبر المالك الجديد BBC: لم يكن لي دور في عمليتي البيع ولا أعرف عنهما أو عن المودع الذي قمتم بذكره شيئا. يقول هيس ديفو: إذا كانت ذاكرتي صحيحة كان المودع شخصاً محترماً من المملكة المتحدة. أخبرت نوموس AG BBC أنها تلقت العملة بعد أن عجز هيس ديفو عن بيعها، وقالوا: لا علم لنا من أين أتت تلك العملة المعدنية قبل عرضها في مزاد هيس ديفو أو من كان مودعها. من مبادئنا عدم قبول عملة معدنية مثل هذه إن لم تظهر سابقاً في مزاد آخر. وتقول هيريتج إن عملاتها المعدنية تأتي من أشخاص معروفين في المجال، تلزمهم عقودهم بالتأكيد على صحة البضائع المباعة وبعدم وجود سبب أو دليل يبرر الشك فيها. قالت نومزماتكس نومان: لدينا دليل على أن العملة المعدنية كانت طوال عقود ضمن إحدى المجموعات. ولم تجب كل من آيرا ولاري جولدبيغ وشولمان بيفي على طلب BBC التعليق.